يقال ان جبريل نزل عليه قال يا يوسف من الذي نجاك من اخوتك حتى لا يقتلوك؟ قال الله. قال من الذي نجاك من البئر؟ قال الله. قال من الذي حماك من امرأة العزيز؟ قال الله. قال لماذا تلجأ الى غير الله؟ الجأ الى الله في كل احوالك، تمسك بحبل الله واعتصم بالله مهما كان ظرفك، وثق تمام الثقة ان الله ناصرك وان الله معطيك وان الله مجيبك. الله معك، الله معك، الله معك فلا تحزن. شعارك لا تحزن، لا تحزن، إن الله معنا. عليك أن تعلم أن الله ما خلق الحزن إلا لأجل الفرح. ما غاية خلق الحزن؟ أن يأتي الفرح. وما غاية خلق المرض؟ أن يأتي الشفاء. وما غاية خلق الفقر؟ أن يأتي الغنى. لماذا جاء الفقر؟ إلا لأجل أن يأتي الغنى. وإلا لماذا جاء الظلام؟ إلا لأن يأتي الفجر. الله معك فلا تحزن. شعارك لا تحزن.